حتى عمي، أنا ابن أخوه الوحيد ويريد أن يقتلني. في غابة يملأها الأمن والأمان، وقفت الحيوانات جميعا عند الصخرة الكبيرة بانتظار إعلان المولود الصغير للأسد الملك. وعند المغيب رفع القرد الحكيم شبلا صغيرا معلنا ميلاد الوريث الشرعي للعرش بعد موت الأسد الملك، وأطلق عليه والده اسم سيمبا. أعلنت الحيوانات بفرحها وسعادتها من أجل المولد الجديد، ولكن هناك أحد ما بدا عليه الغضب والحسد والحقد. إنه ذكار شقيق مفاس الأسد الملك، فهو بهذا قد فقد العرش والحكم بعد موت أخيه. قرر ذكار أن يدبر المكائد لسيمبا لقتله، وبذلك يستطيع أن يسيطر على العرش بعد موت أخيه الأسد الملك. لم يكن سيمبا يدري بالحقد والحسد في قلب عمه ذكار، وكان عنده يلعب، فقال لعمه: إن مملكة والدي كبيرة، وقد زرت أراضيها كلها برفقة والدي الأسد الملك كي أعرف مناطق حكمي عندما أكبر. اشتعلت نار الحسد بقلب ذكار، وقال لسيمبا: ولكنك لم تقم بزيارة مقبرة الفيلة. دهش سيمبا مبتسما وقال له: ولكن أين توجد هذه الأرض؟ أرشده ذكار عليها، وبعث خلفه عدة ضباع كي يقضوا عليه هناك. علم الأسد الملك بأن سيمبا ذهب لتلك المنطقة الخطيرة، وذهب لإنقاذه، وقد غضب منه لأنه ذهب بدون مشورته، وعده سيمبا بعدم الذهاب إلى تلك الأرض مرة أخرى. أما ذكار فقد غضب كثيرا من الضباع لأنها لم تفلح بالقضاء على سيمبا، وقرر أن يدبر له مكيدة أخرى. في يوم من الأيام رافق ذكار ابن أخيه سيمبا بحجة أنه يريد أن يدربه على الزئير، وكان في آخر الوادي قطيع كبير من الثيران، وكانت ترعى باطمئنان. ترك ذكار سيمبا بالوادي وذهب لتحريض الثيران كي تركض باتجاه الوادي وتقتل سيمبا بحوافرها. وفعلا تحركت الثيران بقوة وخوف اتجاه سيمبا، ولكن المفاجأة أن الأسد الملك كان يسير بالقرب من الوادي، وعندما شاهد سيمبا قفز في الوادي وأنقذه، ولكن الأسد الملك مات بحوافر الثيران الهائجة. هرب سيمبا لاعتقاده أن الجميع سيلومونه لموت الأسد الملك، وعاش في الغابة مع حيوانين لطيفين هما تيمون وبومبا. فعاش سيمبا في الغابة معهما، ونسي كل شيء عن عائلته وغابته، لأنه كان يشعر بالذنب كلما تذكرهما. وكبر سيمبا ليصبح أسداً قوياً يشبه أباه الأسد الملك إلى حد كبير. وفي أحد الأيام سمع سيمبا صوت استغاثة، أسرع لمساعدة صاحب الصوت، وإذ بها صديقة طفولته لالا التي عرفته فور رؤيته وفرحت كثيراً لرؤيته. تحدثت عن شوق أمه له، وعن الظلم الذي يعانيه أهل الغابة من معاملة ذكار لهم، وكيف أنه سلط الضباع عليهم. وتحدثت له عن القحط الذي أصاب الغابة، وكيف استأثر ذكار والضباع الغنائم. حزن سيمبا لهذه الأخبار كثيراً، وغضب من عمه ذكار لأنه شعر أنه هو وراء مقتل أبيه وبعده عن الغابة، فقرر الرجوع لأخذ الثأر من عمه على الظلم الذي عانت منه أمه وأهل غابته. رجع سيمبا لغابته لرفع الظلم، وهو في الطريق ضرب الرعد العشب الجاف وسبب اندلاع النار، فخرج سيمبا من بين ألسنة النيران وكان أشبه بأبيه ليقتص من ظلم ذكار وأعوانه، وطارده إلى أن وصل لصخرة الحكم التي كان يقف عليها والده في اجتماعاته. فارتعب كثيراً ذكار من رؤية سيمبا، وشعر وكأن الأسد الملك قد عاد للحياة من جديد. وما إن وصلا لتلك الصخرة حتى ضرب سيمبا ذكار وأسقطه صريعاً جراء ظلمه الذي أذاقه لشعبه. ورجع سيمبا ابن الأسد الملك ليحكم الغابة بالعدل كما كان والده من قبل. العبرة المستفادة من القصة: دائماً ما يدفع الطمع والجشع إلى الفشل بل إلى الدمار. ليس كل قريب منك يحبك. الحذر من أقرب الناس. أهمية العائلة والعمل الجماعي.